السلام عليكم، حيا الله المتابعين. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعت لكم فيديو جديد. اليوم الفيديو بالليل. اريد اراويكم دجاجات شلون نايمات. شوف، هاي نام مرقيبة وسعدية والديج، وهنا ام الغضب هي وفراخها والملكة، بس الملكة ما تبين، يمكن تشوفون. هاي الملكة. هسه رحت للولد. هم تحياتي إلى رجال، هو كبير، تحياتنا إليه. وعندنا البيضات هم سعر زين، يعني اكو بعض الناس تبيع بسعر غالي، بس هو عندنا البيضات بسعر زين. بس اتمنى ان البيضات تكون شادات، يعني خف تكون ما شادات. وقال يعني مدة مال البيض، قال هو يعني هالايام كله جديد، يعني قال اسبوع تقريبا صار له. مو هذا البيض ترى مالته، لا، البيض خليته جوا الدجاجة ونسيت اصوره، عذروني. ان شاء الله على المرة الجاية بس تكون عندنا دجاجة بصور نراويكم شلون حاضن البيض. بس باقي شوية طالع منه، ما ادري عادي يعني لو لا. هاك شوفه، هذني شوية طالعات. كتبون انتو يعني اذا عادي عادي واذا مو عادي حتى نشيل وحدة ثنين منها. انا اقول عادي بعد، ما ادري. هيك يعني خاف عود اذا ذن اثنين شوية طالعات، كل مرة يطلع عن اثنين خاف يخربون على الباقيات. بعدين 3 ايام تقريبا ينفقسن ان شاء الله. بس ما اسف حظتهن ما كانهن انه بعدهن 3 ايام ينفقسن والله. بس واحد منهن كان بعد له كم يوم ينفقس، البقيات كانهن بعدين هواي، والتاريخ انا حاسبه مضبوط. المهم جبت 15 بيضة بعدناهن ب5000، رحم الله والديه. هذين البيضات البقين 5 بيضات بقين من يمهن، والبيضات هنا 15 بيضة. خليت 10 لين عندهم هناك 5، خليت 10 صارنا 15. بقين 5 ضميناهن ويا ذن مالاتنا ضميناهن وياهن. حتى بس تكرك عندنا واحدة ثانية نخلي ذني جواها. هاي مال المرقية، بس خلنا اسوي لكم فوكس يوضح. هاك شوف، يبين عندكم لو لا؟ هم خليناها وياهم. بس ما اعرف شو بيضاته صغار يعني. شوفوا البيضة مالته تقريبا بقد البيضة مال المرقيبة. هاي المرقيبة، هاي البيضة مالته هي بقدها تقريبا. المهم يعني ان شاء الله يفقسن، بس حتى اذا يفقسن يطلع لنا فراخ صغار، يعني مو فراخ نشطة وقوية. المهم يعني احنا بعد شو نسوي، المهم تفقيس احنا، لان حرامات بعد بس على 5 بيضات نفقسها. بس 5 بيضات ان شاء الله بس يفقسن، او ما اعتقد 5، يعني واحد شوفوا ما يتحرك، واحد من الاثنين ما يتحركن بالبيضة كاملات يعني، بس ما يتحركن. المهم قد ما يطلعن ناخذهن اربيهن احتمال جوا بالبيت او هنا، شوف حسب الجو. واذا خليناهن جواها هن ما يطلعن بعد هي داريهن، هم نخليها وياها اسبوع اسبوعين وبنشيلها وترجع تبيض ان شاء الله. هسه هذا البيض راح ادخله جوا، ما اخليه هنا لان هنا شوي الجو الجو الصبح حار، واخاف البيض قام يأثر علي، الحرارة خاف تأثر عليه ويبدأ يشدن. فهسه راح نطوي البيض جوا. خليكم ويانا، نرجع لكم الصبح ان شاء الله. رجعت لكم، صبحكم الله بالخير. استوني قاعد هديت الدجاجات، وهسه جاي اهد الفروجات حتى اروح تريق وبرجع لهم. ابشركم هاي بسمارهم وقع. لا هو يعني صوشنا حطينا هاي بسامير من ذن الانتم، لاحظ بسامير لضعاف، يعني ذاك يقدر ينعوج، بذن ما ينعوجن. شنو هاي مي يسوون بالقبل؟ ليش يسوون؟ بس لو هاي جاي تاكل بالبيض. لا بس خلينا نشوف ليش ما نقول سمسم من نلهمه. خلينا نشوف بس لا ما اكله منهي. نزلي تحت جاي نزلي، اكتب فروخش نزلي. اعتذر شيت ما مصوركم. شوف ما ادري ايش بيهم مرقية، بس هي المية والله ما نعرف بعد. تعالوا نشوف البيضات راقدات بسلام لو لا. شوية حجية شوية. اللهم صل على محمد وعلى طبقين زين. والله اخوان الدفو
دافيات دفء مو حارات. انت تكف ذنيك كفن حارات. نطلع منها شلون؟ لا صراحة بذيك شوية طالعة. خليت بيضة اليورة. خلي هاي الثانية هاي وراها اكو مجال. جاي خليهن وراها. سلمي خلينا نشوف تعدلن. كريمة صبرينا صحيح راح نتعبك، بس ان شاء الله شقد بعد انا قلت بعد لو يومين لو 3 يعني ويا اليوم لو يومين لو 3. يدرون ليش لو يومين لو 3 ما ضابطة؟ ليش؟ انا قلت لكم ايش اسوي؟ ليش بوي ليش؟ لان كركتها بالليل فما اعرف احسب يعني اليوم اللي كركتها بيه بالليل لو ما احسبه. فاذا احسبه يعني شوفوها جت يمي كضيتها. اذا نحسبه تصير اذا حسبه شبيك معود احكي. اذا حسبه تصير يومين واذا ما حسبه تصير 3. نسد الغرز فاصبرينا يعني بس يفقسن لاني يقبل 10 بيضات وكلهن ناعمات ما عليش يعني بس هسه شوية تعبين. وهاي المشهورة سعدية. ايوه سعدية تشبيك ام رقيقنا. شين قطيش العصافير قامت تكثر هنا. شي شافوا السيم شي له دخل السيم. المهم هذا الفرار يشترك. خلنا افتحها والكذا مالتي وارجع لكم لان ما اقدر افتحها هيش. رجعت لكم اخوان شوفوا بسم الله. شوف ما شاء الله. شوف الطيران شلونه. ها الطيران الحر هذا. شوف اخوان طار ما شاء الله تبارك الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا الطاف مال البيت طبعا مثل ما قلت لكم خليته جوا بعد. هسه اروح اتريح حتى ارجع اعطيهم حبوب لان اليوم لا يمكن نقعي لهم خبز اعطيهم بس اتريق وارجع لهم وارجع لكم هم. هاي رجعت دخلت طلعت. يلا خليكم ويانا. شو جن قبل على المي ماكو مي باقفاص جوا الخانات يجين يشربون مي. راح اسوي لهم بصل يمكن همين هيك وقاية لان هو المفروض اصلا كل اسبوع بس ما عملتيه تشوفون انتو يعني كل بس الجمعة قاعد والجمعة انساه ما اتذكرهم. والله يراد اسوي مثل الجدول كل جمعة اسويهن بصل ثوم بالمي. يجوز احطهن خلط تفاح او ثوم بالمي. خليكم ويانا. حياكم الله رجعت لكم. هاي العصافير تعرفون ليه جاية تلم عيش؟ جاي تجي هنا لان جاي تلم عيش. هسه وقت الربيع فبدن يتكاثرن. المهم ما علينا احنا. تعالوا ويانا خلنا نرقق. شفتوا هسه واحد شال ورقة هاي مال المكناسة وطار بيها. ما علينا. المهم هاي الدجاج كله جاي يشمس. لا فراخ نايمة تشمس. الناس هنا نايمة بهذا نايم هاي كانها عن بالك ميتة. شلون نايمة بس الافراخ اليوم لاني ما اعرف شبيهن مثل البارحة يعني. شوفوا شلون خاملات وقوة يمشين. اعتقد تخمة يعني من نعطيهن الصبح ياكلن هواي. من يشوفون ذن الفراخ الكبار الفراري يجي ياكلن هواي هنهم يقومون ياكلن هواي. فاعتقد بسببه واذا مو سببها بعد ما اعرف شو اسوي يعني. بس انه بيعدن ذني انا تعزلهن
بس قلت أكثر شي تخمه يعني يجوز متخومات لأن الحوصلة مالتها متروسة. شوفها شلون طار شتو ذاك بعد ذاك بعد ذاك شلون جاي يشيل. هذا من البور الأخضر طار أخذه وطار. يعني هسه وقت تكاثر مالتهن يعني جاي يتكاثرن يعني لما نعشوش يتكاثرن. بس هسه عدنا ما علينا. هسه عدنا الدجاجة السوداء الملكة نايمة اعتقد يعني تريد تكرك اعتقد بعد ما اعرف انا لين صارلها تقريبا من قلت لكم انا راح اتريق وارجع يعني من وقتها لحد الان هي هسه نايمة. ومن نجيمها مثلا ما تقوم مثلا هي لو تريد تبيض غير تقوم بعد ما اعرف يعني او جزء يعني تريد تكرك يعني مثلا يجوز تبيض بعد 3 بيضات بيضتين وانه بعدين تكرك. فاقطع وارجع لكم يمها. هاي الافراخ شوفوا احنا نسوي لكم هاي ما عندي شي بس من نجيمه لا اخرج. هاي دجاجتنا نايمة تبيض بس شي ذيك تسلمها خافت اني ما خاف تقتلها. شو هسه يا ما انت شي ذوق خلنا مديدين ليش نايمة تبدي تكركي. هاي البيضة جوا هاي حاطيها الهنا ما اطلع رايح جوا بيضة لا ماكو خمر عشان تريد تقوم ماكو عشان كركي معودة كركي. حتى كركي هسه عدنا بيض ما شاء الله خير من الله بس كركينا حتى يصير شوي عدنا 2 كرك شوي مفاجأة حلوة. شو تقولين كركين واحد ليش بيضات ايش قد ما ثري حتى اشتريك. يلا عافية حبابة كركي. هاي دجاجتنا كاركة وهاي نايمة هنا تشمس بقات مالتهم صدق ذكر القناة مالتهم قالوا له عاش ايدك يا برا اوديكم عني. اوه هاي بلوة نظفتها هذا ما يوقع يعني هذا الكرك مالتنا صغير وما يوقع. مالتنا هي نظيفة اصلا بس هي نظفتها كان بيها بس يعني قبل بس حكيتها قبل كله وقع. هاي عصافير قاعد تلمعش. طبعا اخوان حكي لكم على شغلة عن قريب راح اجيب لكم اختيارين اختار واحد منهم. اجيب سمان الملكي ونخليه بوحدة من ذن القناة لو تردون نجيب مثلا فناجس او طيور حب. مثلا نجيب زوج في البداية من تشوفون يتكاثرن اجيبين قفص هيك مثل الخانات بس هو مو خانات هيك يصير مثلث صغير ونخلي نبي زوجين 3 يعني مين يتكاثر اول شي نجيب زوج بقفص صغير من اذا شلون يتكاثرن نخليهم. او اذا تردون سمان ملكي بعد افضل يعني عندي سمان ملكي احلى وانتو بكيفكم بعد. انا جزء اخليكم اراء مال اختيارات واذا ماكو اذا ما خليت انتو بالتعليقات قولوا من الافضل يعني تردون نجيبه السمان الملكي اما الفناجس او طيور الحب. بس طيور الحب اني ما احبهن يعني لو فناجس لو سمان ملكي بس اقول السمان الملكي افضل. ليش؟ لانه منه جاي ايام حارة والسمان الملكي يستحمل اكثر من الفناجس وطيور الحب يعني يستحمل انه يكون هنا جو حديقة. فذني لا يحبن جو بيت يعني هن مثلا طيور أليفة يعني مع التربية حتى ذاك بس ذاك يعني يتربى بمكانات عامة يعني عادي حدايق منتزهات. أما ذنيك لا ما يستحملن. فانتو بعد بكيفكم تردون فناجس تردون سمان ملكي. هاي بعد ايش تردون يعني انتو بعدكم ما موصلين شي راح اجيب لكم ان شاء الله. هسه هنا وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى الفيديو عجبكم. اذا عجبكم تعطونا لايك واشتراك وتعلقوا لنا ايش تردون من سمان ملكي او فناجس. أودعناكم.